يا لطيف يا لطيف، شفتوا شنو وقع لمصطفى محمد؟ البارح كان كيطير في ال terrain واليوم طاح KO. واش هذه صدفة ولا العين ديالنا حنا المغاربة دارت خدمتها؟ تخيلوا معايا، مصطفى محمد، المهاجم الخطير ديال مصر اللي مسمينو الاناكوندا، تصاب في الماتش الاخر. التقارير الطبية كتقول عنده كدمه خايبة واحتمال كبير يغيب على الماتش الجاي. السيد كان غادي مزيان، سجل وصنع الهدف، وفجاة الرجل مشات. قبل الماتش، الفيسبوك والانستغرام في المغرب كان عامر بالتصاور ديالو. المغاربة بقاو كيقولوا: حضيو من هاد السيد، هاد اللاعب خطير، راه هو اللي كيماركي. وهاد الشيء في ثقافتنا سميتو التقواس بالتجريب، غير ركزنا عليه شوية وهو يطيح. المغاربة ماشي غير كيتفرجوا، المغاربة عندهم رادار كيجيب الربحه. دابا قول لي بصراحه، عمرك قوستي على شي حد وصدقات؟ كتب لي في ال commentaire. المصريين دابا مصدومين، كيقولوا يا ساتر، ولكن حنا كنقولوا لهم راه العين حق، والعين المغربية ليزر ما كتزقلش. بنادم يلاه دار contrôle بالكرة وحنا درنا ليه contrôle بالعين. ولكن الحقيقة هادشي غير ضحك ونشاط بين الخوت، وحنا معروفين بالروح الرياضية والتقشاب. في الاخر كنتمناو الشفاء العاجل لمصطفى محمد ويرجع للملاعب دغيا، حيت المنافسة بلا به ناقصه، وحنا المغاربة راه عيننا باردة، غير هو اللي جا في الدقة وصافي. ما تنساش دير like وتشترك في القناة باش يوصلك الجديد ديما. تهلاو ونتشاوفوا في الفيديو الجاي.